يعني البطولة هذه ما تأتيش يعني كل يوم، يعني بطولة كبيرة وين رانا نحضروا يعني بكل جدية، عارفين يعني حجم المسؤولية وحجم يعني حجم هذه البطولة، لأنها بطولة يعني بطولة كبيرة جدا. احنا رانا يعني عازمين ان شاء الله باش نقدموا كل ما علينا في هذه الدورة، ونبداوها يعني من مباراة الغد ان شاء الله، وين نتمنى انه نحققوا الفوز، وبعد ذلك يعني نروحوا مباراة بمباراة، وان شاء الله عازمين باش نروحوا لأبعد نقطة في هذه الدورة ان شاء الله. بالنسبة لمباراة الغد ان شاء الله، راح تكون مباراة صعبة إن شاء الله، رانا محضرين يعني كما ينبغي، راح نحاولوا ندخلوا هذه البطولة بقوة. يعني أنا نشوف أنه جات يعني في وقت يعني في وقت مليح وين لعبوا فرق يعني قبلنا، وين شفنا أنه تقدر تكون يعني هناك مفاجآت، ما كاش فرق صغيرة وفرق كبيرة. إن شاء الله راح ندخلوا على بالنا المسؤولية اللي راهي تستنى فينا، لأنه ما يخفى لكمش أنه المنتخب الجزائري راه حامل اللقب، تما الفرق الكل راح تنتظرنا. إن شاء الله راح نحاولوا نقدموا ما علينا ونفرحوا الشعب الجزائري، ولما لا إن شاء الله نفوزوا بالبطولة الثانية إن شاء الله.